شوف ثلاجتي صفاء فارغة. هسه ترسلك اياها وعد. انا بشواربك صفاء يرحم والديك. وانت شفت صورتي؟ انت شفت صورتي؟ اني من صعدت وياك هسه انت شفت صورتي. اني الم قواطي وحديد، ما عندي لا عربانه ولا ستوته. ازلمه بالصناعة قال لي، ازلمه بالصناعة قال لي ابو رعد، قال لي ابو رعد الستوته يمي. قلت له شلون؟ قال اخويا بس دبر لك 500,000 وال500 يمي والمليون يمي. قلت والله العظيم الله شاهد على كلامي، وحق هذا رب العالمين، وحق وبراس رعد وبراس رعد وبراس رعد. بلكي الله صفا يصعدني. سبحان الله اليوم انت صعدتني، انا صار لي سنتين انا بس اريد اصعد وياك صفا، الله شاهد. قد عمرك؟ عمري 32 سنة، مواليد 93. قد محتاج؟ والله محتاج صفا بس 500,000، والزلمه يقول لي اذا مليون ايش قد من ما كان انا اكمل فوق اشتري لك، الله شاهد. راح انطيك. لين هذا ابو البيت يريد يطلعني وما اعرف وين ادري، ما اقدر اشتغل. نعلت والدي يطلعك من البيت. ابو رعد عوف صفا، لا تحف راس صفا. عيوني. اسمع. عيوني صفا. انت طيب القلب صح؟ إيه والله ما اعرف شلون، ما اعرف شلون انت صعدتني اليوم والله شاهد، ما اعرف يعني. طيب انت. ما مصدق على الله. راح اساعدك. انت من الموصل. جماعة البسطية، يلا شباب هاي الموصل قدامكم. بعد انا مراهن على الموصل. خاطر خاطرين دعمون. ابن الناصرية واسم العين. اني اهلي كلهم ماتوا، ما عندي كل احد، لا ام لا اب لا اخ، كل احد ما عندي، كلهم بالموصل ماتوا. 100,000 تمام؟ ان شاء الله ان شاء الله صفا. كلام زلم اشتغل بيه، كلام زلم وكلام الكون شخصيتي. بعد البياتي، يلا شباب. تمام؟ مولية الولد ممنوع. اسد ثاني، اسد ثاني يروح الولد. بيضاني سبع يسطر العالم. بعد واحد.